نحكي على وزيرة الصناعة والطاقة والمناجم. سيدة الوزيرة، وأنا داخلة للجلسة سي أنور، أنا داخلة للجلسة قالت بالله مدام وجدان، تلفت لها أنا خاطر يغلطوا فينا ديما، أنا والسيدة مجدولين الورغي. قلت لها تفضل سيدة الوزيرة، قالت لي لا راهو خاطر زميلتك بك كي حكيت في بالها بيا نستهزأ عليها، أما أنا راني والله ما استهزأتش، راني نضحك، ضحكني عضو الحكومة اللي بجنبي. قلت لها نعم، معناها نحن زميلتي تحكي على مواطنين ياكلوا من الزبلة، تقول لي اي j'ai le droit باش نضحك؟ يا اخي نحن وين؟ يا اخي بالله سامحوني، معناها رئيس الحكومة تخلي فينا نحن نوصل لل état هذايا باش نحن نوجهوا النقد اللازم، لا نثمنوا مجهودات، لا نثمنوا القرارات اللي جات، نحكيو كان عن نقائص عليه، على خاطر ما عندنا ما نحكيو كان هذوكم، وخاطر كان نحكيو على غير هذوكم رانا نغلطوا في الشعب التونسي. رئيس الجمهورية في واد، وثم برشا وزراء محترمين قاعدين قدامي، ما نحبش نسمي حتى حد، 4 5 maximum، 4 5 maximum، 4 رجال وامرأة، أكثر شيء من هك. الباقي الكل لا يتواصلون، لا يمتون لحكومة 25 جويلية بأي صلة. أنا راني جيت نخدم في بلادي، وجيت نخدم في الزهور السيجومي، راني باش نربح دعوة خير وباش نثني ركبة مع رئيس الجمهورية، مانيش جاية باش نلقى دعوة شر. أنا كل يوم نحل تليفوني نلقى حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، كل يوم نلقى دعوات الشر عليا وعلى صغاري. علاش؟ يقول لك على خاطر خطيت أكا قانون منع المناولة، قانون منع المناولة اللي رسمنا به مئات الآلاف، والحمد لله يا ربي وتسويت الوضعيات، لكن en contrepartie مئات الآلاف الآخرين قاعدين مازالوا ما تسواوش. علاش؟ التنسيق.